زلمة وبعمل شو ما بدي، في بيتي البص ولا حدا قدي، بأمر وبنهي كلامي مطاع، وعدي يما رجالك عدي. بحب الكذب بلف وبدور على حوا أنا مغرور، عيوني بتسبح لما بتلمح وحدة حلوة بجيها الدور. بتجوز وحدة تنتين ثلاثة، إذا بزعل طالق بالثلاثة، بشك وبغار وبولع نار، ولما بالقط العب يا مار. اليوم رح نحكي عن صفة حلوة كتير، هي المفروض إنها موجودة، لكن بتخيل شكل هاي الصفة عم بيختلف شوي. اليوم رح نحكي عن الرجل الحمش، الزلم الحمش اللي بيخاف على أهله، بيخاف على الستات اللي مسؤولين منه، لكن بيخاف عليهم بالطريقة الصحيحة. ما بيكون الموضوع موضوع يباسة راسه بس، ما بيكون الموضوع موضوع إن بس بده يجاكر والسلام. هذا شخص عارف بالضبط إنه هو مسؤول عن هدول الأشخاص، بيعرف يتعامل معهم، بيعرف يغار عليهم بالطريقة الصحيحة، بيعرف يحميهم بالطريقة الصحيحة. بالإضافة إنه بالنسبة إله كونه رجل حمش ما بيقتصر بس على النساء اللي بيكونوا موجودين حواليه. لو أي وحدة ماشية بالشارع، لو أي وحدة في حدا عم بتحركش فيها أو عم بزعجها بالشارع، هذا الشخص بحس حاله مسؤول عن هاي الامرأة بما إنه هي ماشية لحالها وما معها رجل. هل فعلا هاي الشخصية عم بتقل؟ هل كون الرجال ما عم بيكونوا حمشين بالطريقة الصحيحة هي أسباب ارتفاع المعاكسات اللي عنا والحركشات اللي بتكون بالشوارع؟ هل الزلمة لأنه ما عم بيغار بالطريقة الصحيحة ولا عم بيوازن الأمور بغيرته بالطريقة الصحيحة عم ترتفع نسب الانفصال وعم بيكون في مشاكل بين الأزواج بشكل كبير؟ اليوم بنعرف منكم أنتو. شاركونا على الفيسبوك على JBC Radio 88.7 أو على الواتساب على 077 5887887. يلا نبلش نصبح شوي على المستمعين اللي عم بيشاركونا على اللايف على الفيسبوك. جريس حدادين صباح الورد، عماد يسعد صباحك يا عماد، فؤاد أهلا وسهلا رمضان كريم، خلدون أبو حجر أهلا وسهلا يا خلدون، أنس برضو بصبح علينا أهلين يا أنس، عدي سلامة بقولنا كلامك مزبوط وصحيح، صباح الخير. صباح الخير غدير أنا أم محمد. للأسف مفهوم الرجل الحمش عنا مفهوم غلط بين الرجال. الرجل الحمش عنا هو بيكون الرجل اللي ضابع مرته وأهل بيته، اللي ما حدا بيسترجي يحكي قدامه أي شغلة ولا يعترض على أي إشي معه. تغيرت كتير المفاهيم يا غدير، والله لو ضليتك 24 ساعة وكل يوم تحكي مستحيل يتغيروا الرجال. شوف يا أم محمد، المشكلة إنه صح في شوي تغير بهذا المفهوم بالذات. عنا في كتير من الرجال بيفكروا إذا هم بيتعاملوا مع النساء اللي هم مسؤولين عنهم بطريقة مش منيحة، ما بيعطوهم مجال لا يحكوا ولا يناقشوا ولا يبدوا رأيهم ولا يعترضوا على إشي، بيكونوا هم رجال حمشين. للأسف أنت عم تحكي صح، لكن أنا صراحة ما بحس إنه التغيير مستحيل. أنا بحس إنه الواحد لما يعني بيضوي على هاي الأمور وبلفت النظر إلهم وبيحكي بهدوء وبمنطقية، أنا بحس إنه تعرف المثل بيقول لك العيار اللي ما بصيبك بده وشك. أنا كتير بآمن بهاي المقولة، إنه الواحد لما بيضله يحكي بالمنطق والواحد لما يضله يحاول يلفت النظر على هاي الشغلات، أنا بحس إلا ما بيوم من الأيام خلص it's gonna click، أو خلص هيك بتصير موجودة بعقل الرجال اللي بيكونوا هم المهم إنه يكونوا عارفين حالهم إنه هم عاملين إشي غلط. بسعد صباحك يا أم محمد. عشان ما يبلشوا المستمعين يبعتوا لي انه انتوا ايش بدكم النساء ما يكون في حدا وصي عليهم ولا ما يكون في حدا مسؤول عليهم. هذا ابدا مش احنا اللي عم نحكي. نحن بنقول انه حلو، بالعكس شخصية انه الرجل يكون بخاف على البنت كتير، شخصية انه يكون هو مسؤول عن البنت برضو حلوة كتير. على فكرة ما في بنت مهما كانت قوية ومهما كانت شخصيتها قوية ومهما كانت مستقلة إلا بتحب يكون في شخص موجود مسؤول عنها وبيدير باله عليها وبيحميها. لكن المشكلة لما الرجل يكون فاهم موضوع إنه هو مسؤول عن هاي البنت بطريقة مختلفة، أنت مسؤول عنها، يعني أنت المفروض تكون بهمك سعادتها وراحتها وبتحبها وبدير بالك عليها. إذا عملت إشي غلط بتلفت نظرها، هذا الحكي ما عم نحكي إنه مش موجود. لكن المشكلة إنه الرجال زي ما عم تحكي أم محمد، بالنسبة لهم الرجل الحمش القوي هو اللي ضابع النساء اللي ببيته، ما بيسرجوا يفتحوا تمهم ولا يحكوا معه ولا كلمة، هو كلمته اللي ما بتصير تنتين. هذه الشخصية اللي ما بدناها. لكن بدنا الرجل المسؤول القوي اللي بيكون هو مسؤول عن النساء، لكن بنفس الوقت بيكون في عدل وبيكون في حنية وبيكون في عقل بالتعامل مع هدول النساء علشان يكونوا هم مرتاحين وهو مبسوط.
قصتنا عم نحكي عن صفة حلوة كتير المفروض إنها موجودة عند الرجال، لكن في أشخاص بيقول إنها بطلت موجودة، وفي أشخاص بيحكوا إنه تغيرت وتمحورت وتغير شكلها وتغير طريقة التعامل فيها. عم نحكي عن الرجل الحمش، الزلمة اللي بيغار على النساء الموجودين بحياته، على زوجته، على أهل بيته. حتى في رجال قد ما هم عندهم حماشة وقد ما هم عندهم أصل وقد ما عندهم نخوة، إذا كان في بنت ماشي بالشارع وأي حدا لطشها بكلمة أو عكسها أو ضايقها بتلاقيه كأنه بتخصه كتير، ما بيهون عليه إنه هاي البنت اللي ماشية بالشارع اللي ما معها زلمة هلأ وهي ماشية يكون في حدا عم بضايقها وعم بزعجها، بغض النظر إذا هاي البنت قوية وبتقدر تدافع عن حالها أو لا، هو بحس حاله مسؤول عن هاي البنت. هل فعلا هاي الصفة عم بتبطل موجودة؟ هل الغيرة عنا صارت غيرة مش صحية أبدا؟ مبدأ الحماشة عم بيروح، عم بيصير مبدأ العقل الأعوج اللي بس واحد بده يتحكم. في كتير مستمعين عم بيقولوا للأسف في عنا رجال بس بيكون عندهم بدهم يلعبوا دور الحماشة ببيتهم، لكن فعليا هم بالشارع لا بيخافوا على حدا ولا بيخافوا على يعني سمعة حدا. حتى لما الموضوع بتعلق بنساء بيوتهم بيكونوا بتعلقوا أو بيهمهم سفائف الأمور والقشور، ما بهم الشغلات الفعلية. هذا الحكي صح ولا لا؟ وشو سبب هذا التغيير؟ بعتولنا على الفيسبوك على JBC Radio 88.7 أو على الواتساب على 077 5887887. سامر أهلا وسهلا، نديمة محمد برضو أهلا وسهلا، نادر جابر صباح الورد، سندس خورشد أهلا وسهلا يا سندس، أحمد أبو الفول كمان بيصبح علينا أهلا يا أحمد، إسماعيل محمود بيقولنا يسعد صباحك. المشكلة مو بالرجل الحمش إذا موجود أو انقرض، المشكلة إن الرجل اللي بغار على زوجته، على أخته وعلى نساء مجتمعه زي ما حكيتي صار بهالزمن شخص رجعي وغير مثقف، هيك مفهوم الناس. شفت أحكي لك إيش إسماعيل، مهما الناس حاولت تنتقد ومهما الستات فكروا إنهم بيتضايقوا من الرجل اللي بغار عليهم، صدقني أنا بنت وأنا هيني بقول لك الرجل إذا بيغار على الست بالطريقة الصحيحة، إذا هي بتحس إنه غيرته سببها حماية، سببها خوف وسببها حب من غير ما يخنقها، لكن بيعرف يتعامل معاها. في رجال بيكون غيرتهم ذكية جدا، بيعرف يمشي البنت أو بيعرف يزبط حياة البنت بالطريقة اللي بتناسبه، لكن من غير ما هي تزعل ومن غير ما هي تتضايق. ليه؟ لأنه بيجي من باب المحبة ومن باب الخوف. صدقني ما حدا بيقدر يحكي على هذا الرجل رجعي. وحتى الست إذا بتكون متزوجة رجل وهذا الرجل، في كتير ستات بيكون بقولك أنا ما بدي واحد يخنقني، ما بدي واحد يضايقني ويغار علي، أنا بدي واحد يتفهمني وأعيش حياتي طبيعي. هدول الستات، وبرجع بقولك أنا بنت وبعرف، هدول الستات بعد فترة معينة من الزواج بيكونوا مخنوقين من هدول الرجال، وفعلا بحسوهم إنه هم مش مسؤولين منهم، وبيحسوا إنه ما في أمان بحياتهم، لأنه الرجل اللي بحياتهم فعليا ما عم بيحسسهم بالأمان، ما عم بيحسسهم قديش هو خايف عليهم، وما عم بيحسسهم إذا أي حدا بضايقك أو أي حدا بزعجك أو أي حدا بدق فيكي أنا رح أعرف أتعامل معه كتير منيح. فاسمعي هذا الحكي إنه شخص رجعي ومش رجعي، حتى لو الست قالت هيك بالأول، صدقني مع الوقت إذا زي ما قلنا كانت غيرته صحية وعرف يتعامل مع الست رح تقدرها بشكل كتير كبير. يلا نكمل بقراءة مشاركاتكم. انتو كمان بعتونا مشاركاتكم على الفيسبوك على JBC Radio 88.7 أو على الواتساب على 077 5887887. كيوان أحمد بيقولنا الناس بتفكر الحمش أو الشخص الحمش هو الشخص القوي اللي عنده قدرة وعنده هيمنة، لكن هو بيقول الرجل الحمش هو الرجل اللي بتميز بقدرته بقدر من الجدية الممزوجة بالمصداقية في علاقته بالبيت سواء داخل البيت أو خارجه، فما بالكم لو كان حمش أو رومانسي بنفس الوقت، وأغلب البنات فاهمين هاي الشخصية غلط. سندس خورشد بتقولنا الأيام هاي الرجل الحمش بيعمل حاله زلمة على أهل بيته، بس بالشارع ما بيهمه ولا حدا، ما بيفهموا إنه مثل ما بيفكر غيره برضه بفكر بنفس الطريقة. يعني مثل ما أنت بتعاكس بنات الناس بالشارع، في ناس رح يعاكسوا البنات اللي بخصوك بالشارع. بتقول بهالأيام بطل في لا خجل، بطل واحد يستحي على حاله. البنت لو كانت بنص الشارع ما حدا بيفرق عنه بعد بتغزل فيها. ما هي المشكلة، ما هي المشكلة يا سندس، ما هذا اللي عم نحكيه. إذا كل رجل عنده الغيرة فعليا بالمعنى الصحيح، ما بيهون عليه أي بنت تكون ماشية بالشارع وحدا يضايقها حتى لو ما بيعرفها ولا بعمره شافها، وبعرف إنه هاي البنت لو مرت بهالشارع هو ما رح يشوفها مرة تانية. لكن إذا حدا، وهذا الحكي للأسف كان عنا زمان، لكن أو هو كان عنا زمان ولا للأسف إنه عم ببطل موجود. في كتير من النساء بيقولك نحنا كنا بمجرد ما نمرق
بالمنطقة اللي إحنا عايشين فيها نحس بالأمان، لأنه نكون عارفين ومتأكدين ما حدا رح يسترجي يتطلع فينا. لأنه حتى لو واحد ما بيعرفك ولا عمره حكى معك بس بيعرف إنك أنت ساكنة بالمنطقة، إذا حدا ضايقك أو أزعجك مش حيطلع على رجليه من هاي المنطقة. نفس الإشي لما تكوني ماشية بالشارع، أي حدا بيشوف أي رجل عم بضايق أي صبية بالشارع أو أي ست مهما كان الموضوع بده يعرف إنه بده ياخد اللي فيه نصيب، لأنه ما حدا بيهون عليه. يلا نكمل قراءة مشاركات قبل ما نطلع بريك. بدي أحاول أقرأ قد ما بقدر مشاركات. خالد العوارتاني، خالد زي ما كتير رجال بفكروا إنه سبب بالمعاكسات، خالد العوارتاني عم بحكي زي ما في كتير رجال بتحكي إنه سبب المعاكسات بالشارع هو البنات اللي بيسهم. أنا دايما صراحة أنا بحترم رأيك خالد، لكن أنا دايما بحكي وحكيتها أكتر مرة على الهوا قبل إنه الأخلاق مش نسبية، الدين مش نسبي، الترباية مش نسبية. المفروض الشخص اللي ويسا نوطي لي الصوت بليز، المفروض إنه الشخص اللي بيعرف إنه ما بصير يضايق البنت وبيعرف إنه هاي البنت اللي ماشية بالشارع ما بصير يضايقها، بغض النظر شو البنت عاملة وشو البنت مسوية، هو أخلاقه ما بتنفصل. مش إذا كان في بنت لابسة إشي مش كتير يعني محتشم بالشارع هو بينسى تربايته، بينسى أخلاقه، بينسى دينه، وهذا الموضوع فيه شوية ازدواجية معايير. مرة تانية صباح الورد يا خالد. الناس بيقول في بعض الناس بتكون حمشة بالبيت على عيلته وعلى أهل بيته، لكن برا البيت ولا له علاقة ولا له دخل. فراس قد ايه معنا؟ خلاص دقيقتين اوكي. فراس أكرم بيقول أحلى إشي بزلمة هاي الصفة، وبيقول نسبة كتير من النساء بيحبوا إنه يكون الرجل حمش 100%. هذا اللي عم بحكيه فراس، إنه الست حتى لو كانت مفكرة حالها ما بتقدر تعيش مع زلمة حمش أو زلمة بيغار عليها، صدقني مع الوقت إذا غيرته صحية والطريقة اللي عم بتعامل فيها مع الغيرة رح تحس حالها مبسوطة. وإذا كان الرجل اللي بحياتها ما بيخاف عليها وما بيغار عليها رح تحس في إشي ناقص بحياتها ومش رح تكون مبسوطة. فراس نجيب صباح الخير من كليفلاند أوهايو. الرجل الحمش والغيور بتحس المرأة معه بالأمان، بتحس براحة. هاي الشغلة بالذات مش رجعية ولا ثقافة 100%، بالعكس هذه ثقافة عالية وكبيرة. بس المشكلة مش هون، المشكلة اللي بيكون عامل حاله حمش وعامل حاله بغار على أهل بيته وبرا البيت بيكون عكس ذلك تماما. كتير في مشاركات، لكن للأسف لازم نطلع على رفع أذان الظهر. بدي أعتذر من كل مستمعين إنه في مشاركات كتير حلوة. بدي أختم هذا الموضوع بشغلة أنا بحكيها دايما وبرجع أحكيها. مجتمعنا إحنا بنقدر نزبطه، أخلاقنا إحنا بنقدر نزبطها، تعاملنا مع بعض إحنا اللي بنقدر نغيره. إحنا في عنا مشكلة إنه بنحب نتشكون كتير، بنحب نشكي كتير ونقول ليش هيك الأيام صارت ودنيا آخر وقت والناس تغيرت والرجال بطلت رجال والستات بطلت ستات، وبننسى إنه إحنا اللي متغيرين مش إشي تاني. إذا بنشتغل على حالنا بنرجع هاي الصفات الحلوة بمجتمعنا رح ترجع 100%. برجع بحكي أنا تأخرت على الأذان بس بدي أحكي شغلة سريعا، إنه إذا أنت عم بتعاني من مشاكل بتعامل زوجك إلك أو أخوك إلك، تذكري إنك أنت الطريقة اللي عم بتربي فيها ابنك هي الطريقة اللي هو رح يتعامل فيها مع النساء لما يكبر. عشان هيك عشان نرجع نظبط مجتمعنا ونرجع نظبط المشاكل اللي عنا لازم نشتغل على أولادنا عشان الجيل الجاي يرجع زي ما كان الجيل اللي قبل. JBC على كيفك.